في جملة قديمة بتقول البيوت أسرار، بس في بيوت أسرارها مش مجرد مشاكل عائلية أو حتى خناقات. في بيوت أسرارها مدفونة في الأرض ومتغطية بالدم. فتخيل معايا إنك عايش في مكان أقرب جار ليه بينك وبينه حوالي كيلومتر كامل، فأنت في عزلة تامة وهدوء قاتل، والأمان الوحيد اللي ممكن تحس بيه هو قفل بابك. فتصحى في يوم تلاقي آثار خطوات في التلج، آثار غريبة جاية من عمق الغابة السوداء ومكملة في خط مستقيم لحد باب بيتك. الفضول بياخدك وتمشي ورا الآثار دي عشان تشوف مين جالك ومشي، ولكن المفاجأة اللي بتوقف قلبك إن الآثار دي جاية بس مفيش أي أثر لخطوات راجعة. وده معناه حاجة واحدة بس، إن الشيء أو الشخص اللي جه من الغابة في نص الليل لسه موجود معاك في البيت دلوقتي وإنت بتسمعني. وده اللي بنعرفه في حلقتنا النهاردة. فأهلا بيك في حلقة جديدة من بودكاست من الأرشيف. النهاردة هنفتح ملف واحدة من أكتر القضايا رعبا وغموضا في التاريخ الألماني. قضية مش بس عن القتل، ولكن دي عن التعايش مع الجثث. فالنهاردة هنتكلم عن قصة مجزرة مزرعة هينتركايفك. فبدون أي مقدمات يلا بينا نبدأ حلقتنا. وما تنساش إن أنت تعمل لايك وفولو للبودكاست على كل المنصات، ويلا بينا نبدأ قصتنا. الحكاية بتبدأ سنة 1922 في ألمانيا، وتحديدا في مقاطعة بافاريا على بعد حوالي 70 كيلومتر من ميونخ. كان في مزرعة اسمها هنتر كايفك. المزرعة دي كان مكانها يعتبر مكان كئيب، معزولة وسط الحقول ووراها غابة كثيفة بتخبي اللي جواها. وسكان المزرعة دول كانوا عيلة جروبر. الأب أندرياس جروبر اللي عنده 63 سنة، راجل ضخم وقوي، ولكن طباعه كانت حادة جدا. الجيران حتى ما كانوش بيحبوا إن هم يحتكوا بيه، وكان معروف إنه بخيل ومنطوي. وزوجته كيسيليا اللي عندها 72 سنة، ست عجوزة ومغلوبة على أمرها. وبنتهم فيكتوريا اللي عندها 35 سنة، ودي كانت أرملة وجوزها مات في الحرب العالمية الأولى. وكان في الحفيدة كيسيليا الصغيرة اللي عندها 7 سنين، والطفل الرضيع جوزيف اللي عنده سنتين. ودي هي عيلة جروبر بكل اختصار. عامة سمعة العيلة دي في القرية ما كانتش كويسة خالص. كان في كلام كتير وهمس عن علاقة مشبوهة بين الأب أندرياس وبنته فيكتوريا، وكلام إن الطفل الصغير جوزيف دوت ممكن يكون ابن أندرياس من بنته. فاللي هو الأمر كان بشع جدا. أنا بقول لكم التفاصيل دي مش عشان نميمة، لأ، علشان تفهموا ليه العيلة دي كانت معزولة، وليه لما اختفوا محدش سأل عليهم بسرعة. المهم بنرجع قبل الحدث الأساسي بتاع قصتنا ب6 شهور. حصلت حاجة كانت زي جرس إنذار. الخادمة اللي كانت شغالة عندهم فجأة لمت هدومها وهربت من المزرعة وهي منهارة. وقفت وسط القرية وقالت للناس: أنا مش هقعد دقيقة تانية في البيت ده، البيت ده مسكون. أنا بسمع أصوات خطوات في الدور اللي فوق ومفيش حد، وبسمع همس في الحيطان، المكان ده بجد ملعون. العيلة طبعا اتريقت عليها ومشت الخدامة، وفضلت عيلة جروبر لوحدها لحد ما الشتا جه. ولكن الشتا ما جاش لوحده، دخل معاه أكبر كابوس ليهم. فبنروح لشهر مارس سنة 1922 قبل ما الواقعة تحصل بأيام. أندرياس الأب بدأ يلاحظ حاجات غريبة جدا تخلي العقل يشت، بحيث إنه في يوم خرج قدام الباب لقى جورنان مرمية على الأرض. الراجل مسك الجورنان مستغرب، قال ده جورنان جاي من ميونخ، ومحدش في العيلة أساسا مشترك في المجلة أو في الجورنان دوت، ولا ساعي البريد جابه. فمين اللي جاب الجورنان ده هنا؟ ومين اللي كان واقف قدام الباب ورماه؟ فالأمر كان محير بالنسبة له وأمر غير مفهوم. ولكن بعدها بيومين أندرياس بيجي يدور على مفاتيح البيت الأصلية، ما بيلاقيهاش، وبيلاقي إنها اختفت فجأة من مكانها المعتاد. وبعدها بدأ الرعب الحقيقي. أندريس بيبدأ يسمع بالليل صوت دبدبة وخطوات فوق دماغه، تحديدا في الصندرة أو العلية اللي هي الأوضة اللي بتبقى تحت السقف بالظبط، بحيث إن بيوتهم الخشبية بتبقى فيه أوضة كده بالظبط تحت السقف. فأندريس طبعا اللي هو افتكر إن في حرامي، فجاب بندقيته وطلع يفتش. ما لقاش أي حد، بس هو كان حاسس إن في عيون بتراقبه، كان حاسس إن في حاجة غلط، ولكن ما شغلش باله. وبعديها بكام يوم حكى لواحد جاره عن الحوار، وما كانش عارف إن هو بيحكي عن نهايته. وبعد عاصفة ثلجية كده عدت، قال يطلع يشوف البيت.
فطلع بص قدام على الأرض اللي قصاد المخزن، لقى آثار أقدام، وآثار أقدام واضحة جدا، كأنها حد كان بيحاول إن هو يسرق المخزن أو يقتحمه. والأرعب إن أندرياس لقى آثار خطوات جاية من الغابة لحد البيت، وفضل ماشي ورا الآثار ديت لأنها كانت مجنناه. كان بيحاول إن هو يدور على أثر الرجوع، ولكن ملقاش. وهنا أندرياس أدرك إن الشخص اللي جه من بره ودخل محيط المزرعة ما خرجش. ساعتها كل الكلام ده أساسا كان أندرياس بيحكيه لواحد صاحبه اللي هو جاره. الجار طبعا اتفزع وقال له: يا أندرياس، بلغ البوليس ضروري أو خليني أبعت لك حد يبات معاك. لكن أندرياس طبعا راجل مثلا عنده كبرياء عالي، كبرياءه خلاه إن هو يرفض، وقال إن هو أنا أقدر أحمي بيتي، وإن هو مش خايف من شوية أصوات. لغاية ما بيجي يوم الجمعة 31 مارس. اليوم دوت وصلت الخادمة الجديدة ماريا بوم جارتنر، ست غلبانة. أول يوم شغل ليها. وصلت البيت حوالي الساعة 4 العصر، ولكن ما كانتش تعرف إن باقي في عمرها ساعات معدودة، بحيث إنه في الليلة ديت حصلت واحدة من أبشع المجازر في التاريخ الألماني، المجزرة اللي نهت حياة العيلة ديت بالكامل. بتحصل المجزرة في الليلة ديت، والسيناريو بتاع القتل اللي الشرطة قدرت توصله بعد التحقيقات كان غريب جدا، بحيث إن القاتل اللي قتل العيلة ديت ما اقتحمش البيت بالقوة. القاتل كان ذكي وهادي وصبور، بحيث إنه بطريقة ما القاتل قدر يستدرج أفراد العيلة واحد ورا التاني لغاية الاسطبل. يمكن عمل دوشة عند المواشي، يمكن فك البقر، محدش كان عارف. ولكن أول واحد دخل الحظيرة كان الأب أندرياس، وفي الضلمة ومن غير أي فرصة للمقاومة القاتل ضربه بآلة حادة تقيلة، وهي كانت الفاس. ضربه ضربة واحدة شقت راسه، والقاتل على طول غطى الجثة بالقش واستنى. بعد ما أندرياس اختفى شوية وطول، دخلت الأم كيسيليا واتقتلت بنفس الطريقة واترمت فوق جوزها. بعدها البنت فيكتوريا، بعدها الحفيدة الصغيرة كيسيليا. الأربعة اتقتلوا في الحظيرة واتكوموا فوق بعض زي الحطب. ولكن هل يا ترى القاتل خلص؟ لا، لسه القاتل مخلصش، بحيث إن القاتل ساب الحظيرة ومشي بخطوات ثابتة ناحية البيت. دخل وطلع الدور التاني، دخل أوضة الخدامة الجديدة ماريا وقتلها في سريرها وهي بتوضى بشنطتها، بحيث إنها حتى ملحقتش إنها تقلع هدوم الخروج. وآخر حاجة راح ناحيتها دخل أوضة الطفل الرضيع جوزيف، وبدم بارد لا يمكن وصفه ضرب الطفل وهو نايم في مهده ضربة قاضية أنهت حياته. 6 جثث في أقل من ساعة، والمزرعة غرقت في صمت أبدي، شيء في قمة الرعب والحزن. ولكن لو فاكرين إن الرعب خلص عند لحظة القتل تبقوا غلطانين، لأن الرعب الحقيقي بدأ بعد ما القلوب وقفت، لأن الجريمة حصلت يوم الجمعة بالليل. الجثث ما اكتشفتش غير يوم التلات، اللي هو بعد حوالي 4 أيام. فتخيلوا بقى إيه اللي حصل خلال ال4 أيام دول، إيه اللي كان بيحصل في مزرعة هنتركايفك. طبعا الكلام هنا دلوقتي هيبقى غريب جدا، بحيث إن الكلام يعتبر من خلال تحقيقات الشرطة وشهادات الجيران والمحاضر عامة أثبتت الآتي: إن الجيران يعتبروا شافوا الدخان طالع من مدخنة البيت يوم السبت والحد والاتنين، يعني كان في حد جوه يولع الدفاية عشان يتدفى. والناس برضو اللي كانت بتعدي قريب من المزرعة شافوا النور بينور ويطفي بالليل، معناه ان البني آدم اللي كان قاعد كان فاتح النور وبيقفله. كان في حاجة غريبة، والأغرب من الخيال إن المواشي والحيوانات اللي في الحظيرة بعد ما الشرطة جت وكشفت المكان شافت إن المواشي والحيوانات ديت ما ماتتش من الجوع، لأنهم اكتشفوا إن كان في حد بيقدم لهم العلف وبيحلبهم بانتظام، والأكل كان بيتقدم حتى للكلب المربوط بره. ولقوا برضو إن في المطبخ بقايا أكل حديثة، سواء عيش مقطوع أو لحمة متاكلة. وسرير فيكتوريا كان فيه أثر نوم حديث، إن هو واحد كان لسه نايم على السرير دوت، سرير نوعا ما ممكن يكون دافي أو مش متروق وهكذا. فاللي هو أنا عاوزك تستوعب معايا الصورة كاملة. القاتل
بعد ما دبح عيلة كاملة ما هربش. القاتل فضل عايش في البيت 4 أيام. كان بيطبخ أكلهم وياكله، وينام في سرايرهم، ويتدفى بنارهم، ويخرج يحط أكل البقر في الحظيرة اللي فيها جثث أصحاب البيت متكومة فوق بعض على بعد أمتار منه. أي نوع من الأعصاب وأي نوع من البشر يقدر يعمل شيء زي كده؟ أنت متخيل الفكرة؟ فده حقيقي شيء في قمة الرعب، وشيء ما حدش يقدر يتخيله. وطبعا الجيران ما كانوش مستغربين، اللي هو العيلة موجودة في بيتها، واللي هو محدش يعني اللي هو في أي علامات تثير إن في حاجة حصلت، لغاية ما بيجي يوم 4 إبريل والجيران بيبدأوا إن هم يقلقوا، لأن الطفلة كيسيليا الصغيرة ما راحتش المدرسة بقالها يومين، ومحدش شاف حتى أندرياس إن هو طالع بره البيت. فحقيقي الأمر كان غريب جدا بالنسبة لهم. فالجيران اتجمعوا واتفقوا إن هم يبعتوا لورنز شيلتنباور جارهم اللي هو كان صاحب أندرياس، وكان معاه 2 كمان من الجيران يعني، وهكذا. وقالوا إن هم إن هم هيروحوا يكسروا الباب ويشوفوا إيه الدنيا فيه إيه، أكيد يعني الناس دي غريبة، في حاجة ما حصلتش، الموضوع فيه إن. وفعلا لورنز والرجالة بيوصلوا، ولكن الدنيا كانت في هدوء مريب. ما كانش في حد جوه البيت، ولكن أول ما دخلوا الحظيرة شافوا المنظر اللي هيطاردهم طول عمرهم. كان في رجل طالعة من تحت كومة قش، ولما شالوا القش لقوا الجثث ال4 غرقانين في دمهم. ولما دخلوا البيت لقوا الخدامة والطفل، فعلى طول اتصلوا بالشرطة، والشرطة جت، والمحققين وصلوا من ميونخ، وبدأوا يعاينوا الموضوع ويعاينوا الجريمة ويفهموا إيه الدنيا. وبدأ الطب الشرعي يتدخل، ولكن تقرير الطبيب الشرعي كان صادم جدا، بحيث إنه قال إن الطفلة الصغيرة كيسيليا ما ماتتش على طول زي الباقيين، ولكن البنت دي فضلت عايشة ساعات طويلة بعد الضربة اللي خدتها على دماغها. متخيل معايا؟ كانت فايقة وسط جثث أهلها في ضلمة الحظيرة. والتقرير أثبت إنه من كتر الرعب والألم هي نتفت شعر راسها بإيديها. البنت ماتت من الصدمة والنزيف ببطء، بينما القاتل اللي قتل عيلتها وقتلها كان جوه بيتها بياكل وبيتدفى. الأمر حقيقي كان صادم ومرعب سواء للجيران أو رجال الشرطة. وطبعا التحقيق كان مستمر، وكان لازم يفهموا مين يا ترى اللي عمل كده وليه. بحيث إن الشرطة في الأول قالت إن ممكن تكون الجريمة حصلت بدافع السرقة، ولكن النظرية دي وقعت على طول، بحيث إن هما بيفتشوا في البيت لقوا مبالغ مالية كبيرة جدا، وذهب ومجوهرات في أماكن سهلة جدا لو في حرامي إن هو ياخد منها المجوهرات أو الفلوس وما يعملش أي حاجة. ولكن القاتل ما خدش من الحاجات ديت ولا مليم واحد. إذا الدافع كان انتقام أو دافع شخصي بحت. والشرطة على طول حققت مع حوالي أكتر من 100 مشتبه، ومن ضمنهم كان في متشردين ومجرمين هاربين، ولكن ما كانش فيه أي دلائل. ولكن أصابع الاتهام كانت كلها متوجهة ناحية شخص واحد بس، الجار اللي اكتشف الجثث، لورينز شيلتنبار. وأكيد كان في طبعا أسباب مقنعة للاتهامات ديت. يعني مثلا أول سبب كان إن الكلب بتاع المزرعة ما كانش بينبح عليه لما وصل، وتاني سبب إنه كان بيمشي في المزرعة بتاعتهم وكأنه عارف مكان كل حاجة، لدرجة إن هو أول واحد لقى الجثث ولقاها بسرعة. وتالت شيء هو كان في كلام إن بينه وبين العيلة مشاكل قديمة، وكان شاكك إن الطفل جوزيف هو ابنه هو، وإنهم حرموه منه، ولكن ما كانش فيه أي دليل مادي يثبت عليه التهمة، والراجل دوت فضل حر. وبجد القضية ديت كانت واحدة من أغرب القضايا عامة وأكثرهم رعبا، لدرجة إن حصل فيها كمية حاجات غريبة. لأن من أغرب الحاجات اللي حصلت في القضية ديت إن المحققين عشان يحاولوا يلاقوا حل عملوا حاجة غريبة جدا. قطعوا رؤوس الضحايا اللي هي الجماجم وبعتوها لوسطاء روحانيين في ميونخ علشان يحاولوا قال إيه يعني إن هم يعرفوا القاتل عن طريق الميتافيزيقيا أو تحضير الأرواح، اللي هو طبعا مفيش نتيجة، وللأسف دوت كان عبث. وللأسف الأكثر يعني حزنا إن الجماجم ديت ضاعت خلال فوضى الحرب العالمية التانية.
والضحايا عيلة جروبر اندفنوا من غير رؤوسهم. فكان أمر حزين جدا، والأمر دوت ينقل لك صورة بسيطة عن قد إيه إن القضية بتاعتهم كانت وما زالت واحدة من أغرب وأعجب الألغاز في تاريخ ألمانيا. وطبعا الحادثة ديت بتفضل معلمة مع الجيران لغاية ما بتيجي سنة 1923 بعد حوالي سنة من الحادثة. الجيران بيقرروا إن هم يهدموا مزرعة هينتركافيك ويسووها بالأرض ويبنوا مكانها نصب تذكاري بسيط، محاولة منهم إن هم يمحوا أثر اللعنة دي للأبد. ولكن السؤال الحقيقي اللي لسه بيلف في الأرشيف لحد النهاردة، مين الشخص اللي عاش مع الجثث حوالي 4 أيام؟ هل الراجل دوت كان مجنون وعابر سبيل، ولا جار حاقد، ولا حد من قرايب العيلة؟ محدش بجد يعرف، والملف للأسف اتقفل ضد مجهول واتنسى في الأرشيف زي قصص كتير. بس النصيحة اللي بنطلع بيها من مجزرة هينتركايفك، لما تسمع صوت خطوات في الصندرة أو تلاقي حاجة في بيتك مش في مكانها، ما تكبرش وما تقولش أنا مش خايف، لأن أحيانا الخوف هو اللي بينجيه، وأحيانا الوحش بيكون أقرب ليك مما تتخيل. فعامةً دي كانت قصتنا النهارده، لو عندك تفسير للي حصل سيبه لي تحت في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وfollow للبودكاست على كل المنصات، هتقدر تلاقيه سواء باسم من الأرشيف أو سواء على قناتي اللي اسمها أحمد الغنيمي، عشان تتابع معانا كل القضايا اللي من الأرشيف. ولو عندكم ترشيح لقصة أو عايز تستفسر مني على أي شيء، تقدر تكتب لي تحت في الكومنتات أو تبعت لي على أي منصة من منصات السوشيال بتاعتي، هتلاقي اللينكات كلها موجودة. وبس دي كانت حلقة جديدة من بودكاست من الأرشيف، كان معاكم أحمد الغنيمي، ويا رب تخشوا الجنة، وأشوفكم في حلقة جديدة، وسلام.